الشيف مجدي الحسيني في فيديو جديد. اول حاجه عايز اعتذر لان انا في العيد ما طلعتش في اي فيديو واتاخرنا عليكم وقت كبير، يعني يمكن نخش في حوالي شهر، لان انا كان في فيديو متاخر ده اللي هو الرز المعمر نزل اخر حاجه، ولكن انا ظروف سفري وظروف شغلي وحفلات كتير في العيد وكده، فما يعني ما قدرتش ان انا ابقى فاضي واطلع فيديو ليكم. النهارده هنعمل فيديو جديد، هنعمل حاجه جديده النهارده، هي مش جديده، هي موجوده وحاجه من الحاجات القديمه برضو. هو نوع بطاطس فرنساوي اسمه بوم جاك او بطاطس جاك. هي عباره عن بطاطس سليمه نيه مغسوله كويس جدا، وهتتلف في سيلفر وهتتحط في ارضيه ملح وتتحط في فرن على درجه حراره حوالي 80، تقعد فرن حوالي ساعه يعني ساعه الا ربع ساعه. هنطلعها نكون عاملين صوص زبادي تتفتح بطريقه معينه. صوص زبادي عباره عن زبادي وشويه نعناع وشويه نعناع اخضر وسنه ملح ناعم. ده طريقه عمل صوص الزبادي، وهنفتحها بطريقه معينه زي الورده كده وهنحط فيها الصوص. دي بتتقدم، دي بطاطس ما فيهاش لا زيت ولا فيها حاجه ولا زبده ولا كريمه، خفيفه. يمكن لو حد بطاطسيه واحده للجماعه بتوع الرجيم برضه تفيدهم في الاكل مع سوتيه مع حاجه، بتغني عن حاجات كتير. تتقدم جنب انتركوت، جنب ستيك، جنب اي نوع فيليه، جنب اي نوع عادي جدا تتقدم، مفيش اي مشكله. اللي هي البوم جاك او بوم سيلفر، بيطلق عليها بوم سيلفر عشان في سيلفر، ولكن الاسم الصح بتاعها بوم جاك. كده هنجيب البطاطسايه نضيفها مغسوله زي ما قلنا، بنلفها بالسيلفر بالطريقه دي اهي اهي اهي، جامد كده. واحده ثانيه اهو بالطريقه دي كده اهي. كل واحد من الاسره ليه بطاطسايه بالحجم ده، بطاطسايتين زي ما يترقى ليكي اهي. الموضوع مش صعب خالص. نحاول نجيب البطاطس بأحجام يعني متقاربة عشان في السوا يبقى السوا واحد اهو، وندخلها الفرن على حرارة 200 من أول، يعني على وقت ساعة إلا ربع تقريبا وتكون استوت إن شاء الله. ده الشكل النهائي بتاع البطاطس. بدوس كده بإيديا ألاقي السيلفر يكرمش مني والبطاطس خلاص هي استوت، يعني خلاص مفيش أي مشاكل فيها. وهقدمها صوص زبادي وهقول لكم ازاي دلوقتي. ده صوص الزبادي زي ما قلنا، زبادي علبتين 3 زبادي عندي تبع الكميه، مع شويه نعناع اخضر او ناشف مع سنه ملح مع فصين توم، وبقلبهم كده. ده صوص الزبادي بالشكل ده. بعمل كده بالسكينه اهو اهو. طبعا استنى يبرد شويه لان هي تبقى ايه غلسه يعني شويه اهو بالشكل ده. وادي التانية اهي، خطين متقاطعين واتك عليهم كده ادي، واحط بقى ايه صوص الزبادي كده ويتقدم. وقدام مني برضو شويه صوص زبادي تاني لو حد عايز يزود، مفيش اي مشاكل. بالشكل زي ما انتم شايفين كده. بوم جاك بالطريقه اللي انتم شايفينها ديت مع صوص الزبادي بالنعناع، وقلنا صوص الزبادي بالنعناع وعليه شويه توم وشويه ملح بالشكل اللي انتم شايفينه كده. وبقدم تاني صلصيره او بوله فيها شويه صوص لو حد عايز يقدم، مفيش اي مشاكل تاني بالنسبه للبوم جاك بالطريقه دي. اذا عجبك الفيديو اعمل اشتراك في القناه وفعل زر الجرس ودوس لايك. لينا صفحه على الفيس فيها حاجات جديدة، خشوا عليها وشوفوها. في الأيام اللي جاية دي إن شاء الله هنقدم حاجات جديدة وخفيفة. بعد العيد مش مطلوب يعني أكل وحاجات كده، فبنحاول نقدم حاجات خفيفة ترضي كل الأذواق، ترضي كل الناس يعني. واحنا تحت امركم في اي حاجه، وفي انتظار اي كومنت ليكم اذا كان بالقبول او لو في اي نقد في حاجه، احنا مفيش اي مشكله بالنسبه لنا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم الشيخ مجدي الحسيني.